اولي حبايبي، يا سلام يا اساطير. Damn bro. شباب واخيرا Free Fire الشباب انفتحت حبايبنا مثل ما انتم شايفين. اول شيء معلم ركزوا لي على الخلفية، على الخلفية حبايبنا، شوفوا لي الخلفية كيف. قول لي season 3، season 13، season 13، season 13. Okay تبع Clash Squad يا اساطير. عندنا شباب طبعا season Clash Squad بكل تحديث بيتغير، يعني بيصير تغيير. قول لي مكافآت ال season هذا الجديد ولا كيف؟ عندهم رقصات شباب. Damn. اول شيء معلم عندهم رقصات. حلو. رقصتين فيه ولا شلون؟ والله بلوز. الحمد لله. Okay شباب عندنا هون يعني اللي بيفوز بيربح رقصات. هي رقصة لل hero هي، وهي رقصة ال grand master. اوه شباب لازم نعمل معناتها رحلة الصعود الى ال grand master يا ستير بال Clash Squad. اول شيء حلو قبل بلش كل شيء شباب صلونا على الحبيب الله يسعد اياكم. عندنا هون الاشياء اختلفت معلم. ال effect اكيد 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 شبك، اكيد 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 مثل ما فرجيت، مثل ما قلت لكم شباب بال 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 بالشو بال بس server المطورين. لما دخلت server المطورين شفت لكم الاشياء اللي تغيرت. هذا اول شيء تغيرت اشياء. Okay عندهم استرداد شباب، صار نقدر نستردد. اوه شو هالشعارات هي؟ لبسه جديدة شباب، لبسه جديدة شباب، اول لبسه شباب بسرعة بسرعة ندخل على لبس الشباب ونجيبها. لبسه هذا بسرعة ندخل نجيبها يا اساطير بدون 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 وجع راس. نجي لهون نعمل حسنا، نعمل لها تزويد معلم. من بعد نجي لهون نعمل هاي، نعمل لها تزويد شباب. بنجرب اول شيء معلم هاي الشيء اللي داخل جديد. حلو نجيب كل شيء تزويد، نجيب الهاد مثل كل مرة شباب بلوز حبيبي والله. حلو حلو هاي حتى كمان، والقناع تبعه، القناع تبعه معلم ضروري تزويد. نجي لهون. Okay هاي شباب للاسف الشديد لازم اوصل hero في ال Clash Squad. Oh no شباب معناتها لازم اوصل hero، مجبور اوصل hero بال Clash Squad شباب. Okay معنا رح نعمل شباب رحلة هذاك. حلو ما في مشكلة. عندنا هون شباب خلينا نشوف شغلة. طبعا هون الشباب مثل ما انتم شايفين تغيروا ال effect، يعني ال style تبع الاشكال الرتب. حلو كثير حلو. عندنا هون شباب اذا توصل هون شوف ال banner هون اشياء باللوز حبيبي والله. تمام التمام. عندنا هون شباب الزب الوحيد. Okay طبعا خلينا نشوف، حطوا لنا جواز هذا ما تغير شيء بالزب الوحيد. الجواز خلينا نشوف ال Clash Squad، جواز Clash Squad شباب صار في رقصه جديدة شباب، بس ولكن ل 60 يوم. تمام مثل شباب هي صار عندنا شيء جديد، رقصات جديدة بس ولكن ل 60 يوم معلم. باللوز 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 لازم توصل معلم، لازم توصل، تقدر توصل hero بتقدر تاخذ هاي ل 60 يوم، بس ولكن اذا تحب تاخذ الرقصة هاي لازم رقصه ال hero هاي باللوز. حلو شيء حلو. خلينا نشوف ال ranked شباب، في شيء بال ranked شيء جديد؟ لا ما اعتقد ما في ال ranked، هذا اول شيء مثل كل مرة، هذا هو ما في تغيير بال ranked. Okay شباب معنا معلم ابو شعرات. شوفوا شكله يا زلمة. Okay قول لي هون على تحت شباب، طولوا بالكم طولوا بالكم وشوفوا لي هون، شوفوا لي هون معلم. عندنا هون شيء اسمه المختبر هون وراي معلم. Okay نضغط عليه، عندنا هون مكتوب الزي الاسطوري. اضغط على الزي الاسطوري شباب. Oh my God الزي الاسطوري الجديد هذا رح يكون شباب لما الحصول على زي من بعد. طيب خلينا ندخل على الكوبرا نشوف شو رح يطلع لنا. Okay تمام عم بيعطونا الاشياء مثل كل مرة، الوان ما الوان. Okay هذول الاشياء يعني مخصصين يمكن تبع السكنات المطوره حبيبي والله. Okay المختبر، خلينا نشوف شو مكتوب المختبر. يجمع المختبر بين الملابس الاسطورية والكتاب الشعبي والى اخره، جعل موجود وتنقل اكثر سلسلة سلاسل للاعبين. Okay شباب معناتها رح يصير عندنا هون شباب الزي المطور الجديد اللي هذا هو معلم الابادة الاتحاد، يعني هذا شباب رح يتغير الوان معلم التنين وما التنين، ولبس الجديد رح تنزل شباب بحدث الحدث الابادة اللي هو Rampage. Okay حلو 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 باللوز باللوز باللوز. يا سلام السلاح الجديد شباب، واخيرا واخيرا سلاح جديد شباب، راح نجرب سلاح جديد. Damn اصبر شوي. حلو okay شوف شوف كم سريع. ادخل لجوا جرب جرب sniper، sniper جديد شباب، جرب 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 sniper جديد شباب، sniper جديد يا ستير. Damn damn damn. لا بربك لا، لا تبشر بربك لا. يا زلمة خليني نجرب، يا زلمة خليني نجرب sniper يا زلمة. شويك شويك اصبر شوي. وينه؟ كم بضرب هذا معلم؟ 60 60 66 معلم، درع 2 بلوز. يا خرب بيتكم، اصبروا شباب. يا سلام sniper جديد، ياي ابلع 331. حلو كانوا اللعبة شايفها خفيفة الصراحة شباب. sniper جديد boy. ابلع ولا ابلع ولا. لقد MP 40 يا زلمة، MP 40 و sniper، يا لطيف على السرعة تبعيته. Damn حلو. إيه. باو damn حلو شباب، حلو كثير والله شباب، شيء مرتب. Nice، حلو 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 كثير حلو كثير حلو. طبعا هنا شباب مثل ما انتم شايفين كمان تغيير الشكل هذا ال SKS، تغيير شكله صاير اخف، صاير اخف، بس ولكن damage ال sniper شباب 66 كان، بس ولكن سريع كثير يعني باللوز سريع يعني، ما كان ماش يعني طلقاته حلوة يعني، فيه تقريبا 15 طلقه. كم طلقه فيه؟ شوف كم طلقه فيه معلم؟ 15 طلقه فيه، يعني شوف يعني ضربته سريعة باللوز. حلو حلو sniper حلو جديد حلو. يا سلام عليك، مثل ما توقعت شباب عندنا هون skin. What is this؟ سكنين والشورت شباب نار، الشورت نار شباب، الشورت حلو. تعالوا تعالوا، اجي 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 شباب، هيك شباب اشياء هيك بالله طول بقى، نيجي لهون. تعالوا تبديل الشورت شباب حلو، اللي ما بي اللي قل اللي بيقول لي الشورت مو حلو معلم بدي اعضه. Damn حلو. شو ها؟ لك هذا شو هذا؟ باندا هذا معلم، باندا. ايه يا سلام عليك. صدقوني شباب ال skin حلو كتير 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 كتير، يعني عن جد اشي باللوز. سواء بيصير البنت ولا ما بيصير البنت؟ يمكن بيصير البنت. لا بيصير البنت ولا ما بيصير البنت؟ هذا عجب. عجب مين جاب باندا؟ استبدال ال token. والله ما اعرف، هذول نجرب شوي اذا بصير البنت، طولوا بالكم. لا والله هذا skin شباب بس فقط للشباب. Okay معلم، خلينا ندخل بال magic cube معلم. شو بال magic cube؟ شيء جديد بال magic cube؟ ما في شيء بال magic cube حبايبي، ابدا. هذا هو مثل ما تغير شيء، قطع مكعب هذا هو. وانا عندي 200 قطعة مكعب شباب. ولي magic cube damn ما في، مبروك thank you. ناخذ هدول البطاقات شباب، هدول بطاقات الحمر تبع ال diamond، وهدول كلياتهم خذوهم شباب. انا لا والله هدول ناخذ هدول احسن شيء، ناخذ هدول يا معلم باللوز نكملهم، ناخذهم على رواق. وهدول كمان حبايبي بالبطاقات ال clan كمان اللوز مجانا. هون في كثير اسلحة كمان يعني. حلو حلو حلو. بطاقة تغيير اسم شباب، بطاقة مينين جوهره ناخذها كمان شباب. Nice nice nice. جماعة في شيء جديد هون لازم معنا معلم، نقدر نحول ال token الى صناديق. مثال يعني اذا عندك كثير من هدول معلم تحولها لصندوق عشان تستخدم شيء ثاني باللوز. يعني صندوق هدايا token سلاح. اوه nice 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 nice، شيء كثير حلو شباب. يعني بنحوله بنستخدم بشيء ثاني. والله شيء هي شيء هالاضافه حلوة كثير شباب الصراحة. الصراحة هالاضافه يعني كثير كثير حلوة شباب. انا رح استبدلهم كلياتهم مشان اذا نزل شيء سلاح بكون عندي صناديق جاهزة شباب. تكتيك الافعى باللوز يا man. حلو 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 حلو. تحولنا تم التحويل. حلو هيك بيكون تحول للصناديق. تمام، انتم اصبروا نشوف وين الصندوق، وين الصندوق، الصندوق، الصندوق. هذا هو الصندوق شباب. وهيك بنقدر نعمل هيك، نفتح كل صندوق نقدر نحصل على شيء معين من العناصر الموجودات. Nice، هاي حلوة باللوز. Okay شباب، الان شباب بالنسبة للشخصيات، بعرف كثير منكم عم بيستنى الشخصيات حبايبنا وشو الاشياء اللي بالضبط بالشخصيات. Okay بالنسبة لكريستيانو شباب مثل ما قلت لكم من فترة كان التهدئه تبعيته، ندخل نشوفها معلم كيف يعني بشكل سريع. شوف بس كريستيانو شباب، الباقي رح نشوفها مع الوقت. فهمتوا علي كيف؟ الصراحة حبايبنا يعني هلا بكل token عندك لسلاح ما يلزمك انك تطوره max او اي شيء عندك شيء ما بدك اياه تحوله، بتحوله لصندوق، من صندوق تختار بعدين token اللي بدك اياه. بالنسبة لكريستيانو شباب مثل ما انتم شايفين حجي. Okay نعمل هيك، هاي هي معلمه الكل ما تغير شيء، بس ولكن التهدئه صارت 120 يعني قبل كانت 120 تقريبا دقيقتين، تصبر دقيقتين. هلا صار 110 ثواني. هذا هو شباب تغيير صار بكريستيانو، وكثير اشياء صايرة ثانية بالشخصية ثانية. ثواني نشوفها على السريع. طبعا شباب بالنسبة لسكايلر غيروا بسكايلر شباب. سكايلر كان قبل التهدئه تبعيته اللي هي يعني هي تضرب النار مع اللي هيك تشوف النار، كانت ايام زمان ب 40 ثانية، هلا صارت بدقيقة. يعني ثواني نفرجيكم. هاي شباب، هاي ركزوا معي كيف. okay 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 okay، هاي ركزوا معي حبايبي. هاي وين، هاي وين، هاي يلا روحي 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 انت من هون. هاي طبعا شباب ايام زمان كانت 40 ثانية، هلا صارت دقيقة. بالنسبة لجماعة سكايلر شباب زادوا له 20 ثانية. okay خلينا نشوف شو في جديد كمان، طولوا بالكم. okay ندخل على الرومات شباب، كثير منكم عم يستنى الرومات معلم، بعرف. ندخل على الرومات، خلينا نشوف شو في الرومات. هون عندنا معلم خرائط نفس الخرائط، okay المودات نفس المودات، حطوا ال mode الفريق المتفجر اللي هو 5 ضد 5. okay نضغط عليه، هذا هو ال mode الجديد. بالنسبة للاضافات ندخل خلينا نقول battle royale عادي مثلا، نشوف شو في هون جديد. هدول هن الاضافات مثل كل مرة، تمام. ال clash squad، وين clash squad؟ هذا هو clash squad، تمام. في mode 6 ضد 6، حلو. خرائط موجودة مثل قبل، اشياء جديدة، تمام. هذا اعتقد ما تغير كثير بشغله بروين، بس ضافوا ال mode 5 ضد 5. عجب موجود ال mode 5 ضد 5 ولا كيف؟ اصبروا شوي نشوف. قول لي الذئب الوحيد الصراع الاخير، يمكن حلبة جديدة هي شباب. طبعا شباب هذا ال mode الذئب الوحيد شباب القديم اللي كانت نازل يكون فيه 10 لاعبين وبعدين يتفايتوا مثل الدوري عادي مثل كل مرة حبايبنا. okay okay okay، مرحبا شباب، هذا معروف، رجعوا نزلوه، شيء حلو. الحيوان الاليف معلم، القرش، القرش الشرس. هاي هذا حيوان شباب جديد مثل ما قلت لكم بس المطورين. okay عندما يسقط اللاعب شباب مثل ما انتم، عندما يسقط اي لاعب او يقصي داخل دائرة نصف قطرها من 20 متر سيحصل المالك وزميله على 400 ضعف في سرعة الحركة مستمر لمدة 5 ثواني مثل ما مكتوب شباب. حبيبي والله هذا راح ينزل اكيد عن قريب، راح ينزلون اياه الحيوان الاليف الجديد. حلو. طبعا هون شباب عم يقول لك قم بتنزيل جميع ملفات التوسيع واحصل على مكافآت مجانية. nice، هات لنشوف. okay هيك حصلنا على الجميع، حلو اخذنا كل شيء، حلو. هات نشوف شو في هون اشياء جديدة، نفس الشيء شباب هون رح نحصل عليهم من بعد. الاضافات طبعا شباب الاضافات بتنزل يعني خلينا نقول غدا وبعد غدا هيك دائما شباب، كل تحديث يكون الامر تقريبا نفس الشيء، بس ولكن شباب يعني الاشياء لحد الان اللي شفناهم شيء حلو، تمام؟ لحد الان اشياء حلوة كثير. طبعا شباب بالنسبة لل skin يعني رح يكون بهذا التحديث شباب نزل منه 3 سكنات خلينا نقول مجانيين. okay طبعا ال gold شباب بطاقات easy فريزي، رح ينزل skin كمان بعد 13 ساعة. okay شيء حلو شيء مرتب، يعني صراحة هالسكنين نزلوا فرجيتكم اياهم من شوي يعني جد باللوز. هون لما نعمل squad شباب هون يطلع علامة ال hero وال يعني انت بيس هيك على اليسار تغيرت شوي، حلو حلو. قولي الساحة الجديدة، يا سلام عليك معلم. اوه والله شباب باللوز، يا ما انا شباب اللون الاحمر هالالوان معلم شيء nice. شايفة اكبر صارت ويك يعني. قول لي شو هالنار هاي؟ اوه nice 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 nice. اصبر شوي نعمل هيك. ايه شوف على اساس معلم شايل، انا عم بمسك هذا، شوفه شوف شوف شوف. حلو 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 يا man. تمام التمام. ندخل نجرب هال game شباب، نلعب هيك نشوف وضع معلش كيف راح يكون، لنشوف الاوضاع ان شاء الله تكون باللوز. تعال نار وشرار. nice. هذا نشوف. طيارات غيرت شكلها معلم. صراحة شايف شوي تلقلقة باللعبة هيك انا شايف. ندخل منطقة زرقاء معلم هيك على السريع. لانه اللعبة لساتها جديدة معلم، بيحمل يمكن الحزم والخرائط الجديدة، فهمتوا؟ عشان هيك يمكن اول يوم هيك يمكن تطول معكم تلقلق، فهمتوا يعني؟ بما تحمل الخرائط الاضافات وهيك. كأنه صرنا نشوف صرنا نشوف المسافات ابعد، ولا صرنا نشوف ال factory من هون جماعة. Damn. ربك لا تقتلني لا تقتلني. Damn. واحد down حجي. شوفنا sniper شباب، شوف sniper الثاني يا جماعة، اصبروا شوي. هي فور معلم. شوف الاشياء اللي ساعتها موجودات، الاشياء المتطورة شباب ولا كيف؟ اصبروا شوي نشوف. طبعا شباب دخلت داخل كلاسيك انا، هذا يعني تقريبا نفس الشيء، غير شيء. طيب شوفنا شوف ال sniper الثاني تماما. ما في. اوه يا جميل يا جميل، شفتك. طاولة headshot. شنو عم تعمل؟ والله حبينا ندور على ال sniper جديد شباب، مو موجود. يلا حبيبي ما في sniper جديد والله يا جماعة. اوه sniper ثلج عادي، شفت sniper ين ثلج بس ما في sniper جديد. لك damn يا جماعة شباب، ما شفت ال sniper معلم، نقدر نشتريه يا زلمة. تعال double sniper. كم؟ 100 token. يو يو okay، ما انتبهت عليه شباب، ما انتبهت عليه. تعال يا baby تعال، نقدر نشتري sniper من الماكينة. اولي damn. نجرب ال sniper شباب بالكم. حلو حلو. شفنا هون الطلق sniper هون كان وين؟ هون وين في كان sniper هون؟ اصبر شوي. 100 token شباب والله easy فريجي معلم. damn حلو. شوف صح حلو. 300 token معلم نروح نشتري فيها. شو نشتري فيها يا شباب برايكم؟ نشتري فيها طلق sniper. طبعا انا داخل كلاسيك شباب ما مشي الحال ranked، داخل solo squad classic ما مشي الحال ranked. قلت لكم نشتري شوية طلقات خلاص بكفي معلم. نروح نجرب ال double sniper معلم، نشوف الوضع معلم كيف راح يكون. let's go boy. قول لي باوم باوم باوم. السلام. عبرمي القنابل اخونا. عم يهرب عم يهرب عم يهرب عم يهرب. تيري. تعالوا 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 يا صديقي، تعالوا تعال تعال تعال. وين متخبي انت؟ تعال معلم sniper. والله شباب حركته سريعة كتير. هذا هو ولا لا؟ هذا شوي. لا يموت يا حجي. هون هيك معلم. كيف ما مات شباب؟ كيف ما مات هذا؟ يا اخوان كيف ما مات هذا؟ لا كيف ما مات يا جماعة هذا؟ كيف ما مات يا جماعة هذا؟ كيف كيف؟ حد يفهمني؟ كانوا زادوا شجرات هون؟ والله يا جماعة ما فهمان شو عم بيصير هون. كيف ما مات شباب؟ ما في حدا هون، شكله هرب هذاك. تعال نطلع من هون، شكله هرب. قول لي هي واحد هون. تعال هون، تعال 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 تعال. oh my God. هلا على اللعبة. يا لطيف. يا سلام عليك. ترى شباب بيضرب 50 تقريبا، يعني حسب الدرع، حسب الدرع والله يا شباب. نشتري درع 3 بشباب. okay درع 3 معلم، نشتري المستنشق. اللعبة شوي سريعة وشوي يعني بطيئة بنفس الوقت، ماني فاهم شيء. شوفوا شباب هون تغير اشكال الخريطة مع مثل ما انتم شايفين، شايفين معي كيف؟ لما تكبس هيك هذا النظام هذا الوان وما الوان واللون تم وضع علامة على الواجهة، شايفين عم يطلع عندك على اليسار، شيء حلو. قول لي ال sniper هذا شباب نقدر نحصل عليه من هون كمان، حلو، من الخريطة كمان، حلو حلو حلو. ثواني شوي نشوف شغلة، ندخل على التخصيص شباب، نشوف شوف انه في اشياء عم يقولوا انه في تغيرات. الخريطة شباب نقدر نغير مكانها صار، حلو حلو والله صح. مكان غير الخريطة شباب نقدر نكبرها ولا نصغرها او يعني مثل ما نحب، يعني 40 نكبرها كتير نصغرها. والله هذا الشيء ترى شباب هاي الخريطة مهمة كانت، ها الواحد يستحكم فيها شوي. okay الاسلحة هذا هي الشيء الوحيد اللي ما نقدر نغير تبعت ال loot. okay تغيير حلو حلو، تغيير حلو. يعني مكان الخريطة شباب نقدر مثلا نصغرها ولا نحطها مكان ممكن، يعني حسب كل واحد وكيف يعني مرتاح. طبعا بالالعاب الثانية شباب بدنا نحبها مثلا تكون تحت بالزاوية على اليسار، حسب كل واحد وين يعني بفضل يحطها باللقص. قول لي شباب شوفوا لي هذا المعلم، شو هذا الشيء نازل معلم ال drop؟ هذا drop معلم، شوف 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 شو هي، راح ينزل ولا شلون ولا شلون معلم؟ ما يفهم هالشيء معلم. شوف انه على اساس هذا ال drop، هذا drop هذا راح ينزل معلم. وين ليش ما بينزل هذا يا حجي؟ اوه كل ببلاش. اوه شكل ال drop معلم مظلة وما مظلة وما اعرف شو. يا سلام على ال drop الجديد. اوه sniper شباب. يا اخي شو اليوم حظي باللوز يا اخي، sniper sniper. ما بقدر بشيل هاي والله باللوز. شو معلم صار حركة الاجريك معلم، شو صار؟ صار يعني باللون الاحمر. حلو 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 حلو. يا سلام يا هلا شباب يعني okay معناتها بيطلع بالخريطة مكان راح ينزل منه ال drop ويطلع شكله حلو هيك مثل ما انتم شايفين. حلو nice nice، حلو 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 حلو. خلونا نكمل استكشاف شباب ونخلص هال game. يا سلام عليك. نزل drop هونيك معناتها كمان. بوم. نعم شويته شوي هذا حجي، شويته شوي معلم هذا، شويته شوي معلم. حلو حلو. هلا نشوف البقية يا شباب، هنا هم البقية. drop drop معلم، نروح نشوف ال drop. drop قول لي nice، ما في شيء. هي حلوة. نستكشف الخريطة شوي. خلونا نكتشف الخريطة هاي معلم، نشوف هيك نعمل هيك zoom رادار. ديوم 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 يا هلوين. باقي 4 أمامي شباب. هل سوف نجيب ال booyah يا شباب ولا لا يا ساتر؟ أول booyah في الأول تحديث ولا لا؟ ديوم يلا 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 يلا. ايوه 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 ايوه، هي واحد هون. لا هي متحاجة اخونا معنا. اخونا ما بده يموت يا جماعة. واحد هنيك. اصبر شوي لازم تكتك شباب. تكتك معلم، تكتك تكتك تكتك. اوه headshot. هذا كمان down. وين البقية؟ وين عجب هذا وينه؟ وين هم البقية يا جماعة؟ وينهم؟ وينهم؟ شايفين شيء؟ أنا ماني شايف شيء. وين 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 وين؟ Where are you my friend؟ من ورانا هنن ولا شلون؟ لازم كنت الآن استعمل القطعة هذيك. الرادار هذاك. باقي اثنين يا شباب. أين أنتم يا هذا أنت وهو؟ اخرج من مكانك ولا سوف أنا مكانك مكانك ما هذاك ما هذاك. وينهم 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 يا جماعة؟ وينهم وينهم وينهم؟ وينك يا ولد؟ وينك؟ يا الله الشباب. ول ول. وينه هذا؟ ذاك هو؟ اي والله. اوه ماكارينا ماكارينا على اليسار. Damn! هيك جبنا ال booyah يا شباب، let's go. حلو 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 يا اساطير. حبايبنا شو رايكم بالتحديث الجديد؟ اكتبوا لنا بالتعليقات معلم. حبيبي والله.